مناسة وديبهم دمتم نكسمعون مسلم نكراغوصون كاب حفرة أفريكان حورة أوروبان مسرخبم 50,000 يورو دقاف ستاشة بيت مخري مناسي قام مدرخة ساليتم أبتي مدرخة تساتفو قناة بقرهم تي بيت مخري مناسي متياشم عبا العلم مناسي زبتصح زخون عين تسقم بقليل المفتاح عاوي قدا كمزلو رديم تقراي للو منسي بسرح سنات ناي منجستي نا منسي لقاني حدا توقعمين تمنسي تقراي دمتك خونه تلو تسقم أقولي هاريو نا منجستي خون ناولو ملكو تعكال تياك إلى قبلي تمنسي كحجستو خينا نزوزني توقعم حزبون كريو يقبع خمسة عند بروجكتات مهلاو ما بتقراي تمنسي أورجانيز كون بحر كردادا تيم كهلو تحدى زي ولو تحدى كشفنا لو كردادان حوارا علمان كهلوان مالتي نوعلو نبيتسو نعدو يتقمو عبيت صراحه تسرحلو مالتي كفت حزي زلنايو استفلالو ጭንቀታት ኩናት ወረ ኩናት ወጪው ናይ قطال علامه او تسفاو ህይወቱ ዝሰርحሉ ነገር عم مفطر عبيتي صراحتታት كمزيوم زمسل بروجكتات مهلاوم عبي طمي مالتي من شيء سلام هنصت سلام كميجركا كونفليكت ريزولف كم تكبر كذي زلنا يكونتات كبير نديو من ጥያቄ ዘይብል ግን ልተወሰነ መልኩ ልተወሰነ ፐርሰንትስ ሶሉሽን ክፈጥር ይና ነሐስብ አተሐባበሪቱ ፕሮጀክት አይተ ብርሃን ገዳይ ቡግራም በአተሐባበራይነት ጭራ በጊዳ መንአሴን ምድጋፈን ዘላቅ ሰላም ንምምጻን ዓሊሙና ሰረሐ ከም ጸንሐውን ገልጾም ቲዩስ ካውንስል እዚ ናይ መንአሴ ድምጽ ኮይኑ ኮጽና እንደለ ናይ መንአሴ ድምጽ ኮይኑ ኮጽት ኮይኑ ከዓ ናይ መንግስት ድጋፍ የድለ ምክንያቱም تناي أمن سي زملكت بوليسي برنامج كله خلا نافتناي من سي كونسل كيدي زمخر نافتناي من أسي بيت مخر كيدي زمخر زي أسكن قبر لنا زي تجبرنا كلايك عت يوز كونسل بعلو بيت مخر من أسي بعلو عبت قراي ناي من أسي أجمنيو أجمن زي بزي فتح زلوا إيرون ناي مقرب استراتيجي نيمز كم لك سو خينو منجستون مخر ريسورسون موبلايز ناجورة منجستون كدقفي معناته منجست زحاشة صراحة ندير صراحة خينس بتمحرسة تقبلنا تزعبي إزغو في الله كعام مسمن سي قريو صرح منجست ندير كوين نمن سي زم مخر منجست تخينو ستيبل ناي مهون عدول زل علي سزي ت بيت مخر منا سي ويكع ناي منا سي أول دوا أفلوت أمهاب مدقافنا محجز نمن سي طرح يكون نتك نمنجست نوعلون يتكم كل محبرسب نزي بيت مخري كحجزهم تمكرتات كالوت هجرات عالمون متقام كام زاد لزجلس ضمم حلاف بيروق دا مناسي تجراي آيت حي السبع قدسهم أعرف خشعة التناخر منجستاوي زي كونوا تكالاتون كدقفوا له كل قلح تعيبه تكرت جبر لله أبوزح عدتات كونسل المناسي سلازله من ساعتهم كوينو من ساعتهم محزنات النفترة بتكنولوجي ዝተሃነጸ መንእሰይ በአተሐሳስባ ዝተለወጠ መሃዛይ ፈጣራይ መንእሰይ ያመምጻ ዓብይ አስተዋጽኦ ክገብር ይኽእል እዩ ዝትካልሞ ኩላህና ሓገዝ ክንገብረሉ ይግባእ ኣብ ዝሓለፈ ዓመት ተጣሸ ቤት ምኽሪ መንእሰይ ውጽኢታዊ ስራሕ ንከይ ይሰርሕ እንቅፋታት እናጋጠምዎ ከም ጸንሐን እዚ ድማ ጸገም መንእሰይ ዘጋድድ ምዃኑ እውን ኣብቲ መድረኽ ተገሊጹ